اهلا وسهلا، كنتمنى تكونوا بخير وصحيحتكم مزيانه يا ربي. شوفوا لي الجديد، كنت كنتسنى غير امتى يمونطيو هاد النشار باش انني نبارطاجيه معكم. واحسن حاجة في هاد النشار هو الثمن، bien sûr كاينه la qualité والثمن ديالو، ثمن ال solde كيف ما ديما. شوفوا فيه ثلاثة ديال الطبيقات، جوج طبقات، وما شاء الله كيهزوا لكم الحوايج، يعني ماشي صغارين. ولتحت تقدروا ديروا صبيبطات، والناس اللي عندها الضيق راه bien sûr تقدر تاخذو، راه حيت ما كياخذش واحد l'espace اللي هو كبير، يعني تقدروا ديروه في البالكون كذلك، ما كياخذش l'espace اللي هو كبير، ويعني بسيط انكم يعني تجمعوه وتعاودوا عاوتاني تحلوه باش ما ياخذش لكم l'espace، يعني طويوه. وشوفوا ليا ما شاء الله كاينين شكيلات فيه، الشكيل الثاني.